والله اني عرفت انك مش زلمه. لا والله يمكن امبارح هربت. انت امبارح اصلا ما فتحتش، فتحت 5 دقائق. بالله امبارح فتحت بث، وانا اليوم ما بدي افتح بث ولا كنت امبارح، بس شفتك فاتح جيت فتحت بالعمدة. هلا بالعدوان. يعني فتحت بالعمدة مثلا ايش بدك؟ يعني بدك اياني ادعوسك يعني؟ لاجل كلامك. بس ايدك وما الطول. شوف بدي اقول لك كلمتين ورد غطاهن. انا وياك ما عنديش مشكله. بثك اذا ما كان على ايدي يا مجدي وخربت لك اياه ما بكون حسن. بس لاجل كلامك هذا. وتيجي تقول لي تطلع قسط، وتيجي تقول لي تطلع قسط وما قسط، تطلعش مع ام محمد، ما إلك في مع مين ما اطلع. انا بطلع مع مين بدي اسولف، بعدني بدي اسولف. اسمع، بدك تطلع قسط ما في عندي مشكله، عيني وعلى راسي، ولكن تطلع مع عمتك باحترام. عمتك انت يا حبيبي، انا بطلع باحترام. عكاج راسك باحترام وبأدب. انا بفوت يا حبيبي بلعب مع اي شخص، وهاي اللعبه وشو ما يكون احكام صلخ انا حر. اما انك تقول لي تلعب مع مين وما تلعب مع مين، اشي ما بخصك. لا. حتى لو كانت ام محمد. اذا بدك تطلع معها بتقول انا بدي اطلع مع عمتي ام محمد. عمتك انت يا حبيبي. قصة تحكمها احكام ممنوع. حبيبي قفلت ملفها 100 مرة وانت 200 مرة، وراح اظل وراك تنقفلك وتبطل تفتح لايفات يا مجدي، انت وهي. والله ما خصيت. اذا ما بخرب عليك. دعم ما عندك، عشو بتفتح؟ وهي نفس الشيء. خلص يا اخي ريحونا، اعتزلوا. يعني قاعد على قلبك يعني مثلا؟ اعتبرك قاعد على قلبي عادي. انا محتواي، انا ما عنديش محتوى. اما والله يا مجدي العمري لا تصير انت محتواي. ولك خسيت، ولك خسيت. اذا ما صرت انت محتواي يا مجدي ما بكون اسمي حسن. ولك خسيت، وبتطلع مع عمتك باحترام لامسح فيك الارض. عمتك انت يا حبيبي، انا بطلع باحترام، بس انت مالك ضربة لازم تيجي تقول مع مين بطلع. عمتك وتاج راسك وممنوع تحكمها نهائيا. بشوفك حاكمها بأعملك مسخرة بكل التوك توك، الترند بطلعك الترند. كل ساعة بتقول انه خايف. انت امبارح اللي هربت، انا امبارح فتحت بس بدي اشوف شو بدك تعمل، انت اللي سكرت. اول ما فتحت انت سكرت. ما بعرف أنا انك انت يا شوال بدك. اقسم بالله يا مجدي، يا مجدي، هي اقسم بمن احل القسم اني اليوم ما بدي افتح بث، بس شفتك فاتح بث جيت بالعمدة. شايف يا معتز؟ شايف الدنيا يا معتز؟ من هيك الدنيا، الدنيا دوارة، بس مش عارف الشكل، مش هذا الشكل اللي الدنيا تدور عليه، مش هذا الطنيري اللي لا يا اخوان، ما ظل اللي يجي يقول لي مع مين اطلع قساس. انت شو دخلك؟ انا حر. انت تسوق الزلم تسواش بصلة، تيجي تحكم عمتك وستك وتاج راسك. تاج راسك انت يا حبيبي، وستك انت. هيني بقول لك ها قدام الله وخلقه يا مجدي اطلع. وعلى اذا مو بخليك تعتزل بثوث انت وام محمد. اسمع والله بعد مني دعم ما عندك. خلاص خلاص خلاص. انتوا اعتمدتوا على الناس اللي بتهاجم فيي. طب مع خبر انه هذا اللي بيهاجم فيي اكثر واحد بيهاجم. لا يعني الان اذا بقول لهم، اذا بقول لهم، اذا بقول لهم 5 دقائق live حسن بدي اياه يتسكر، بلعنوا بلعنوا ولا يا live ك. عادي، انا يتسكر مش فارقه عندي، بحذف البرنامج كله، انا مش فارقه، بس انا راح اظل يتسكر انت عندك. خلص يا اخي، عند دعم ما عندك، بطل يجيك دعم، ليش بتفتح؟ ليش بتفتح؟ يا اخي شو لك عندي ولا انا شو لك عندي؟ انت شو اللي لك عندي انت؟ انا بفتح بنام بصحى. انا يتسكر بس وما بديش اياه وبحذف البرنامج بالناقص منه. اما انت اللي بدي اخليك تحذفه، اللي هي رزقك عليه، واعتبرني بقطع رزق. سؤال، انت شو اللي مضايقك انا واني فاتح live؟ شو اللي مضايقك؟ لا لاجل بس كلامك هذا اللي مضايقني. انا مضايقني. خلص انا مش طايقك. بس لاجل حكيك امبارح تيجي تقول لي مع مين ادخل قستات وتدخلش معها ومش عارف شو. لك انا الايقونه، اسمعني اسمعني، انا ولك انا الايقونه، انا ايقوني بالبرنامج وخارج البرنامج. على تعليق. ولك اذا بتعرفنيش اسال عني، ولك اسال عني. كنت يا حبيبي، كنت بالماضي، وكنت لما انت كنت لك عز على التيك توك انا ما كنتش على البرنامج بالمرة. لو كنت وقتها لخرب. يعني هسه الاصدقاء والمعارف اللي بعرفهم، يعني سؤال، يعني الاصدقاء والمعارف اللي بعرفهم على مستوى الاردن كاملة، يعني هذول راحوا ولا ايش يعني؟ يا اخوان دقيقة شوي يا اخوان، كومنتات انا مش منتبه عليها، مش منتبه، بس بتمنى انه ما حدا يغلط اسمع ولا عليه، انا مالي. في ناس هون بتحضر وبتشوف التعليقات، بلاش ابلش كلام يعني. شايف كاس المي هاي؟ اذا بتفكر انه مجدي اذا بنزلوش score ضعيف بالتوك توك، يعني ضعيف برا التوك توك. ضعيف ضعيف. لعد شو؟ ولك ورب من خلق هاي. ما فيش، ما ظل عندك محبين مجدي، ما ظلش عندك محبين، على شو بتفتح البث؟ والله خايف الوالدة تعيط عليك يا مشم يا مروح. طب سكر على الموضوع هذا، تدخل شيء اسمه دفتر العيلة يا مجدي، لا تجيب سيرة. مش بدخل دفتر عيلة، الوالدة ما بديش تحكي عليك، لاني فعلا بخليها بس تنشر بلوزتك. الكعبة، رب الكعبة، اقسم بالله هاي اليوم حلفت كثير، حلفت كثير انه مستواك هيك يا مجدي صار على البرنامج. ترى مرات بحضر لك بشوف جولات ما ظل عندك سكورات ولا تكبيس، على شو انا مش عارف ليش انت يعني. خلص انا مش فارقه عندي، انا انسان مش فارقه عندي، بشطب البرنامج ما عنديش مشكلة، بس انت ليش ضل؟ شو بدك فيه؟ وام محمد قفلت ملف مرة، وبعد ما اخلص منك راح ابلش فيها. بعد ما تخلص مني تبلش بمين؟ ادخل جولة. يا عم يا خال، حدا من اهله هذا موجود؟ حدا من اهله موجود؟ ترى لا لا اقضي له يعني. اسمع، حدا من اهلك موجود يضبك يا ابن الناس ولا ايش؟ حبيبي انا ولا ابلش فيك ومتربي، ابلش بحالك وتطريش هذا الموضوع يا مجدي. ابلش فيك يعني؟ انت يعني مسؤول عن نفسك ولا ولد بتلعب بالشارع مطلعيتك الوالدة تلعب برا بالحاره وجاي تبلش فيك؟ من راسي والحكي بيطلع من راسي، واعتبره يعني تهديد، اعتبره اللي بدك اياه، وراح اظل وراك مجدي، راح اظل وراك لتسكر البث. يعني اذا انا قلت هيك وصرت انت عبارة عن هوا، يعني ما حد بيراجعني فيه. انا اعتبرني هوا، انا ما عندي مشكلة، انا هوا بالنسبة إلك بنظرك يا حبيبي، بس انت بنظر الكل شو معتبر حالك؟ سؤال سألتك بالله بنزل عندك سكورات؟ سألتك بالله يا زلمة جعله لا ينزل، شو بدك فيه يا زلمة؟ على شو بتفتح بثوث؟ طب العب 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 العب. طب العب العب، طب العب افتح جولة.